أهلا بكم. كلمات ونبرات وخامات وطبقات ومقامات كلها في مملكة الصوت، فكيف يكون مزيجها إلقاء متميزا؟ معنا اليوم المتخصص في الإلقاء الصوتي فادي مطر. أهلا فيك، يسعد صباحك، نورتنا اليوم. شكرا وصباحك. أستاذ فادي، خامة الصوت هل يمكن أن تطور؟ أكيد، وإلا كان شو نفع الدورات؟ أكيد بتتطور خامة الصوت، وأنا من الأشخاص اللي بيقولوا ما في صوت بشع. في أشخاص ما بتعرف تستعمل صوتها. كل صوت ممكن يتحسن إلا إذا كان عنده عيب خلقي، بهالحالة لازم يراجع طبيب. يعني ذكرت ما في صوت بشع، هل يمكن للصوت غير الجميل أن يجمل؟ أكيد. رح أعطيكي مثل. إذا عندي حالة زكام أكيد رح يكون أنفي مسكر، يعني أنا رح أحكي بهالطريقة هي. صحيح؟ طبقة عالية. ما فيك، لا عم بيطلع الصوت من الأنف وما فيك تلوميني لأنه أنا عم بحكي من المزكم وأنفي مسكر. بس إذا أنا بعرف بستعمل صوتي ما بخليك كثير تحسي إلا بحرفين، يعني هن الميم والنون. شوفي شو رح أعمل. أسعد الله أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم. شفتي نزلت الطبقة وبدل ما يطلع من الألف طلع من تحت. طب كيف يكون ذلك؟ يعني كيف نكتسب هذه المهارات؟ بالتدريب. بتعرفي الصوت هو نتيجة تراكمات اجتماعية وتربوية. يعني في كل شخص بيتعود يحط صوته بمنطقة معينة يعني تبعا لتربيته. مثلا شخص مقموع بمحيطه، نعم، بصير يحكيكي بهالطريقة. يعني أنا بضل على طول خايف إنه حدا يجي يعيط علي. شخص عنده شخصية مفروض يكون صوته راكز ويحكي بهالطريقة. متعلق بالثقة؟ متعلق بكل شيء. الصوت هو نتيجة تراكمات اجتماعية وثقافية. بقى لما ممنوع على هالتراكمات الاجتماعية والثقافية ممكن نطور صوتنا ونحسنه أكيد. طب كيف يكون ذلك؟ يعني أنت كمدرب بماذا تبدأ؟ الصوت في عدة أشياء بنشتغل عليها بدورة تدريب الصوت. بشتغل على الطبقة، بشتغل على قوة الصوت وحضوره، بشتغل على السرعة سرعة الصوت وإيقاعه، بشتغل على النبرة، بشتغل على تقطيع النص، بشتغل على الإلقاء، بشتغل على مواقع الضغط. في عدة أشياء. طب يعني اشرح لنا يعني باختصار كل واحدة. واو، هيدي صارت الدورة. دورة مجانية. مثلا طبقة الصوت. هلا أنا عم بحكيكي ومركز صوتي مبدئيا. نعم. ممكن يكون عم بحكيكي هيك بسبب توتر معين. مثلا هلا عم نتصور وطالعين على الهواء، يلي ممكن يصير معه توتر بصير يحكي بهالطريقه وبصير قلبه يطرق والى اخره. بس حتى لو كنت متوتر انا اذا بعرف والصوت كانه في يعني يرتجف وبتطلع الطبقه. هلا الطبقه، طبقه الانسان بتعرفي انه في طبقه واطيه، طبقه عاليه الى اخره، والطبقه بتلعب طبقا لمشاعر الانسان. مثلا اذا انا كنت متوتر ممكن طبقتي بتعلى. يعني مثلا انا اذا كنت متوتر، هلا نحن عم نتصور وعم بسجل قدامك حلقات، طلعت طبقه صوتي قصد لتشوفك لما الانسان بيكون متوتر كيف بتطلع طبقته. بس اذا بيعرف يتحكم بصوته، انا لو كنت متوتر ما بخليك تحسي وممكن وطي طبقه صوتي وصير احكي بهالطريقه هي. هيدا فيما يتعلق بالطبقة. هلا فيما يتعلق بقوة الصوت بدنا نعرف شو الصوت كيف بيقوى. إذا كنت عم بحكيكي بهالطريقة هي هلا صوتي مش قوي، بينما إذا بحكيكي بالطريقة هيدي صوتي في حضور وفي قوة. هلا الصوت، قوة الصوت تتحكم فيها معرفة التنفس. هلا إذا تنفسنا من أعلى الصدر بتطلع الطبقة. شوفي كيف رح أعمل. مثلا إذا عملت هيك، إذا أنا عم بحكي معك وحكيتك بهالطريقة وعم بتنفس من أعلى الصدر مثل ما عم بعمل هلأ، طلعت طبقة الصوت. بينما إذا بتنفس من أسفل الرئتين، وهذا بسموه التنفس من الحجاب الحاجز، ممكن أعطيك قوة وحضور بصوتي من دون ما أطلع ويكون في صوتي حضور. هلأ زدت شوي على مهندس الصوت بيكون زعيم.
أصبحت آليا، يعني رجل يعني آلي. هلا فيما يتعلق بالنبرة مثلا، النبرة شو تعريف النبرة؟ النبرة هي الحالة النفسية اللي بيحملها الصوت. يعني بنقول هيدا شخص نبرته حزينة، هيدا شخص نبرته فرحة، هيدا شخص نبرته غاضبة إلى آخره. نعم. بتعرفي بالإعلام يعني ما لازم نكون نبرتنا غاضبة، ما لازم تكون نبرتنا أكيد. حزينة، دائما مبتسمين. مش دائما، بس في بعض الأحيان إذا عم بعطي أخبار حرب وقتل صحيح. إلى آخره أن نتفاعل مع الحدث بالتأكيد. بده يكون نبرتنا حيادية صحيح. إلى آخره. هلا فيما يتعلق بالإلقاء هو مخارج الحروف الإلقاء. هلا بتقطيع النص هو كيف بنوقف بالنص، وخاصة هلا إذا كنا عم نرتجل ما في مشكلة بتقطيع النص، لأنه تقطيع النص بيجي طبيعي في حالة الارتجال. بس إذا عم بقرأ نص ممكن أغلط بالتقطيع. إذا غلطت بالتقطيع المستمع أو المشاهد ببطل يفهم علينا. ليش؟ بتختلط المعاني كلها، بتدخل الجمل مع بعضها. وبعد في مثلا مواقع الضغط. مواقع الضغط هي الكلمات اللي بضغط عليها لحتى ابرز معنى الجمله. هيدا باختصار شديد جدا. طب ماذا عن الخامة؟ الخامه هي مجموع كل هودي. هلا مش عم بحكي عن بصمه الصوت. بصمه الصوت الاصوات تختلف، هيدي من عند ربنا، من خلقته الانسان. بصمه فلان تختلف عن بصمه فلان، تختلف عن بصمه فلان. بينما الخامه هو مجموع هودي كلهم بيطلعوا خامه الصوت. طب يعني من يرغب في تطوير مهارات الإلقاء أو حتى الحديث، يعني الخطابة، سواء في التلفزيون أو في الإذاعة، بماذا تنصحه؟ يعني من أين يبدأ؟ بده هلا في اشخاص، لا اقول لك شغله، ايام زمان لما كانوا ببدايه الاذاعات كان في بكل بلد اذاعه وتلفزيون، كان منهم بحاجه لكثير مذيعين. كانوا مثلا يعملوا مباراه ويختاروا اشخاص صوتهم بالفطره حلو. مع كثره وسائل الاعلام وزيادتها بالعالم صار بحاجه لاشخاص كتار يشتغلوا بالإعلام. بقى مشان هيك صارت في تدريب لحتى الشخص يلي ما مش متمكن من صوته بس عنده شوية أساس يعني بصوته، يقدر يلاقي الشيء عنده خامة. عنده خامة، يقدر يلاقي صوته، يتعرف على صوته ويقدر يشتغل. يعني يلي عنده شوي صغيرة بده يبدأ بالتدريب أكيد. طب هل الإلقاء الجميل يعني يجمل الصوت؟ أكيد لازم يكون إلقاؤه جيد، مخارج حروفه جيدة ونطقه جيد لحتى توصل المعلومة. بالإضافة إنه ينتبه لطبقة صوته، ينتبه لحضور صوته. إذا كنت عم بحكيكي بالطبقة العالية مثل ما عم بحكيكي هلأ مثلا، بظرف 10 دقايق المستمع بيتوتر أو المشاهد بيتوتر. ليش أنا معلى الطبقة؟ ليش؟ لأنه الطبقة العالية هي بالذاكرة الجماعية تبع الشعوب، هي طبقة التأنيب. إذا عم تحكي مع شخص بتعزيه بتحكي بهالطريقة، بهدوء بطبقة واطية. بس إذا عم بتأنبي شخص بتأنبيه بهالطريقة. ياما مثلا بسمع بنشرات أخبار بفوتوا انه بدهم يعملوا حضور لحالهم، بفوتوا بيصيروا يصرخوا مثلا اسعد الله اوقاتكم شو يا خيي. فرق بين الحماسه وبين الطبقه. اكيد. انا اللي حقول لك شغله، مثلا انا هلا طبقتي واطيه ما فيها قوه، ممكن اعطيها قوه، بعطيها قوه بس بضلني بالطبقه الواطيه، ما بطلع بالطبقه العاليه. في كثير بتكون طبقاتهم واطيه بس ما في عندهم حضور بصوتهم، بيجي المخرج بيقول له علي قوي صوتك، شو بيعمل؟ بيعلي الطبقه. والتفاعل مع النص ايضا يلعب دور. التفاعل مع النص، هلا التفاعل مع النص، انا في مخرجين كثير بيقول لي يا اخي النص حزين عيشه. انا بتعرف شو بيكون جوابي؟ بقول له سوري انا ماني ممثل لعيش النص، انا ناقل لخبر. نعم. أنا لما بنقول خبر يعني بده أكيد إذا عم بحكي عن حرب ما رح أعطي الخبر عن حرب مع ابتسامة، بدي يكون سيريس شوي. بس إذا خبر بيحمل جدي، إذا عم بعطي خبر بيحمل ابتسامة، إذا خبر فني، خبر ثقافي، نعم. ممكن أعطيه ببسمة، لأنه من آداب المجتمع لما تحكي مع شخص تبتسمي له مثل ما عم بعمل معك هلا. طب يعني ذكرت بأنك لست ممثلا، طب ألا تعتقد بأنه لكل موضوع أو لكل نص طريقة إلقاء مختلفة؟ في أسس وهيدي هيدي اللي عم نحكي عنه هلا هو النبرة.
نبرتنا بالاعلام وجهه نظري الشخصيه، في اشخاص يمكن بيختلفوا عني، وجهه نظري الشخصيه لازم تكون من الحياديه، يعني نوع من الجديه، نعم للبسمه. نعم. يعني مثلا لأقول لك شغله، مثلا بالغرب ما في شيء بيمنع المذيع او المذيعه تعطي خبر عن رجل سياسي هو مبتسمه. نعم. بعالمنا العربي مثلا اذا بنعطي خبر عن رجل سياسي نحن ومبتسمين بيعتبروه انه عم نستهزئ فيه. صحيح. ترجع للعادات والتقاليد وثقافه المجتمع. اكيد. سعيدين بوجودك اليوم معنا هنا في مقهى الجزيرة، نتمنى لك كل التوفيق. شكرا لحضرتك، شكرا على استضافتي. مشاهدينا الكرام، يتجدد لقاؤنا معكم، ألقاكم على خير.